السلام عليكم البنات، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير ان شاء الله. اليوم البنات بنات ورجال ماشي غير بنات بوحدهم. اليوم غنشارك معكم ان شاء الله كيفاش غنستعمل الغساله ديالي ولي برودوي اللي غندير فيها ان شاء الله. بالنسبه للبنات لي برودوي اللي غنحتاجو في لا ماشين، غادي نحتاجو هاد الملحه. هاد الملحه ديال غساله الاواني، هذه ضروريه البنات. هاد الملحه علاش؟ حيت كتحفظ لا ماشين من الكالكير ومهمه. تقدروا تستغناو على اي حاجه، وضروري هذه ما تستغناو على حتى شي حاجه بصراحه. زعما لي كابسول وداكشي انا غادي نشرح لكم اكثر. المهم الملحه ضروري، راه ما تديروهاش كل غسله. انا غنشرح لكم ان شاء الله كيفاش الاستعمال ديالها. وهاد جيل ملمع، هذا بريونز ملمع ديال الاواني، صراحه كيخرجوا الكيسان غزالين. وهاد لي كابسول ديال الغساله ضروريين. الا ما كانوش لي كابسول هادو ليكيد، ما كاينش عليه كابسول باش اللي كيغسلوا، كاين ليكيد وكاين بودره حتى هوايه. وانا اختاريت نجيب اول مره غادي نجيب هاد لي كابسول حتى نستعملهم ان شاء الله. من بعد نجرب كل شيء ان شاء الله ونشاركوا معاكم. وعندي هادو البنات، هادو لقيتهم في لا ماشين. هاد لي كابسول تاع مايا عطيناهم لينا كادو مع لا ماشين اول مره ملي حليت لا ماشين من لومبالاج لقيتهم فيها. وغادي نشارك معكم ان شاء الله كل حاجه فين كتستعمل. بسم الله. لا ماشين كيفاش كنستعملوا داكشي. كيف كتستعملوا الملحه؟ كتحلوا هذه البنات، كتحلوا هذه البنات. بعد هذه هي البلاصه اللي كدار فيها الملحه. انا غنوريكم. وكيعطوك مع لا ماشين هاد الدواز هذا كيدار هنا، كتثبتيه باش فين تخوي فيه الملحه. بسم الله. هانتوما البنات، هذه هي الملحه اللي وريتكم كتخويوها. البنات كنديروا هاد الملحه باللي كيعمر لينا هكا، كل مره كنديروا شويه الملحه شويه الماء. بحال دابا انا غادي ندير شويه الماء، وكتبقاي تنزلي بشي معلقه ولا شي حاجه بحال هكا. انا غندير هاد اليد ديال العود حيت هي تقريبا اول مره كتهز كيلو ونص ديال الملحه. غنعاودو نزيدو ثاني الملحه. الا كنتو غتزيدوا الملحه اول مره ضروري من الماء، الا كان فيها الماء بلا ما تزيدوا الماء كتزيدوا غير الملحه. اول استعمال ليها راه تقدري ديري فيها حتى الكيلو ونص حتى ل2 كيلو كاع. كاينه لا ماشين اللي تتهز 2 كيلو. نخوي الماء عاوتاني. وغادي نبقاو البنات نزيدو في الملحه حتى نكملوا. بعد ما عمرنا الملحه، هاي عمرنا الملحه عمرات. اول استعمال ضروري من الماء. انا غنسدوها باش نسدوها مزيان ان شاء الله. بنات هاد البلاصه ديال لي برودوي الاخر اللي وريتكم، هذه ديال لي كابسول. انا ما غنديرش من هذه، ما غنحلهاش اليوم كبيره. وغنجرب بهاد هذه اللي عطاوها لي مع لا ماشين. غنجربها هي. هاهي البنات لي كابسوله غادي نحطوها. هاهي كدار هنا. ها كيفاش درت الكبسوله البنات هنايا. دابا هنا غادي ندير ليكيد ديال بريونس.
هو هذا اللي غادي ندير هنا. لاول مره كتبقاو تعمروا حتى كتبان لكم واحد غادي يبان لكم واحد اللون، تبان لكم عمرات. البنات ها هي بعد ما درنا الكبسوله وغنسدوها، وهنا درنا الجيل الملمع ها هو يا عمرات. وغادي هنا دابا كنجمع الماعن ديال النهار كله فيها الكيسان كيفاش كتستفوا. كنجمع انا باقي يلاه دابا باقي ما تغديناش، ملي غادي نتغداو ان شاء الله. هاد الطريزات كيفاش دائما نديروهم نازلين وجوههم لتحت، هادو باقي ما تغديناش. هادشي عا باقي ما تغديناش البنات، هادشي على الفطور باقي المعينات ان شاء الله. المهم غنسدها تجمعوا الماعن ديال النهار كله، شعلوها حاولوا تجمعوا الماعن النهار كله، ما عمراتش خليوها حتى الغد ليه. هذه البنات انا درت فيها الماعن دابا ما عمراتش، ما غنشعلهاش دابا. هي راه بغيتي تشعليها وديري راه فيها، هي راه سيزيام سونس. الا بغيتي تشعليها راه كاين فيها واحد البروغرام تقدري ديري على تاخذ المعلقه قد الماعن اللي عندها وتاخذ الضو على قد الماعن. وعندي هنا باش هي اقتصاديه، راه باش ما كانت اقتصاديه على اليد البنات هي ادو بليس. كاين ا3 بلس، هذه ادو بليس. والبرنامج الاول وكاين الثاني وكاين الثالث والرابع. بالنسبه للبرنامج الرابع هو الاقتصادي، كديري فيه جميع المواعن كلهم واقتصادي، وبالنسبه للوقت ما كيكونسوميش الضو بزاف وما كيكونسوميش الماء بزاف. وهذا البرنامج الاخر هذا اللي فيه الكيسان هنا مصورين فيه، كتكون هذا ديال المواعن بحال الكريستال، بحال الكيسان دوك الشيء الجديد اللي عمرك ما استعملتيش، داك الشيء اللي كيتهرس بالزربه 45 درجه، كيدوز ب 45 درجه. وكاين هذه بالنسبه للبنات كيفاش غنستعملها. البنات الطريقه كيفاش غتشعلوها ها هي، كتوركوا على هنا، كتبقاو دابا البرنامج الاول، كاين الثاني، الثالث، الرابع. اول برنامج الرابع هو اللي غنستعملو، فيه ساعه و40 دقيقه صافي. من بعد كتكوني دايره بروغرام ديالك بان انت غتشعليها، كتوركي على هادي البنات. شعلات هاد البوله هادي ها هي خاص الملمع، دونك هادي ديال الملمع. كيشعلوا لكم في الطابلو كلشي اللي خاصو لي كابسول، خاصو الملحه، اي هادي راه هي خاصه بالملمع. البنات ها هو اليوم بعنا صباح درت في الليل، درت هاد غسلوا الماعن في الليل، تجمعتهم كلهم. هانتوما البنات الغسلات كيخرجوا ما كاين لا داك القطقيط ديال الماء لا حتى شي حاجه. شوف كيفاش خرجوا غزالين، شتي كيفاش كيخرجوا تيلمعوا. هادو البنات شوف تبارك الله الكيسان كيخرجوا البنات، خرجوا غزالين تيلمعوا. كتبقاي دابا تتهزي لنا حتى البلاستيك، شوف كيف كيخرج حتى البلاستيك البنات حتى هو خرج زوين. هادو كيسان د ولادي بلاستيك، انا جربت فيها حتى الفخار، حتى الفخار كيفاش خرج داير. ها نختار منه القطران، اي جربته كان عندي هذا وجربته ها هو غزال. المهم كيتعقموا الماء طايب وداك الشيء تيتعقم، الحاجه كتعقم كلشي. شوف كيف خرجوا هذا الشيء، كيخرج لك ناشف ماشي بحال وهذا البنات. شوفوا كيف هذا الشيء، هذا راه ماشي غير حتى المعلقات كيفاش خرجوا فريشطات، خرج داك الشيء مزيان كيسان.
البنات بالنسبه لهاد لافيسيل راه ما تيدارش فيها الالومنيوم بحال الرامي وبحال الكوكوطات وداك الشيء. بحال هذا اللي عندي انا ما يدارش فيها، كيدار فيها هاد الكوكوطات هادو. الانوكس كيدار فيها، الالومنيوم ما تيدارش فيها. وهذا البنات خليتكم على خير، انا شاركت معكم بالنسبه هذا بلا مش تراجم. بالنسبه للبنات البروغرام ديالها راه كاين ديال بالنسبه للمكان والطناجر متسمين وداك الشيء راه كاين هنا. انا البروغرام اللي درت غير الرابع، ما كاين كثر وكاين تعطي المطايب كثر. المهم انا شوف درت انا غير البروغرام المتوسط كيفاش خرجوا لي المعينات نقايه ومزيانين وبريو تبارك الله. المهم انا شاركت معكم، وباي باي حبوباتي وخليتكم على خير.